Chevaux بغينا نيطويوه مع لا، واش ممكن ولا لا؟ الجواب هو لا، خاص chevaux يهبط الارض باش نيطويو ليه حتى بلاصة ال flexible. يعني ال nettoyage راه فيه وفيه واحد ال nettoyage الفوق، واكتشفنا بانه ما تنيطوياش مزيان، واخا رغم ذلك انت غتشوف الداخل ديالو كيف داير. يعني ضروري خصو يهبط الارض باش تنيطويي وتنيطويي ليه بلاصة الفيكسيبلات، لانهم تما راه كيصديو، وإلا صداو راك عارف النتيجة. نيطويو بلاصة ال joint، المهم اي بلاصة يتحيد منها الصدا، الا ما دارش ليه هاد المراحل بالضبط ديال ال nettoyage راه كيصدي وتتقب، وما بدلتيش ليه la note راه ثاني تتقب. يعني ضروري تحك ال résistance مزيان وتبدل la note وتقلب ال chauffe-eau مزيان من الداخل واش باقي فيه شي حاجة ولا ما بقاش. راه هذه هي المراحل ديالو. خلي معاك شي متابعه الفيديو باش ديما يوصلك الجديد. واللي عنده ال chauffe-eau كمل العام وبغى يدير ليه nettoyage مرحبا، راه حنا كنديبلاصاو في المحمدية والنواحي ديالها حتى كازا كنديروا ليها ال déplacement، وتخدم بالتيفلو ما يتخدمش بال filasse، لان الا خدمتي بال filasse راه تخرج ليه على بلاصة ال filetage، ولا خرجتي على ال filetage يعني ال chauffe-eau يعني راه يقدر يتلاح، راه مستحيل باش يتعاودوا ليه بلاصتهم. وهذا هو ال nettoyage اللي خاصو يكون.